السلام عليكم الاخوان، كيف الحال؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. بالنسبه للناس اللي كانوا كيسولوا على الجديد فيما يخص مباراة التعليم القادمه ان شاء الله، الناس اللي كيسولوا على تاريخ المباراة، على الجديد، بغيت نقول لكم بلي لحد الساعه كاين فقط واحد الخبر. يعني واحد الخبر اللي تنزل في الصفحه ديال وزير التعليم شكيب بن موسى، اللي هو الصراحة يقدر يعجب واحد الفئة، واحد الفئة تقدر مثلا ما غاديش يعجبها. لكن انا اللي عليا هو غادي نقرا لكم الخبر بالنسبة للناس اللي ما فهموش والناس اللي كيسولوا على الجديد ديال المباراة. دونك كيف ما كتشوفوا معايا، هذه الباج الرسمية، يعني الصفحة الرسمية ديال وزير التعليم شكيب بن موسى. غادي نحاول نختصروا، غنحاول نقرا لكم يعني باختصار. قال لك هنايا فيما يخص تكوين الأساتذة، قراو معايا هنا فوق، فيما يخص تكوين الأساتذة ولضمان جودته، فسيكون على مدى 5 سنوات. يعني تكوين ديال الأساتذة غادي يكون على 5 سنين. يعني ما غاديش تبقى ديك القضية ديال أنك تشد الإجازة وغتدفع الكونكور ديال التعليم وغدوز فورماسيون ديال 6 شهور ديال 6 موا وتلتحق بالاقسام ديالك، يعني بالعمل ديالك. يعني هاد السيستيم هذا غادي يتبدل، ما غاديش تبقى. يعني كيف قال الوزير هنا، فسيكون على مدى 5 سنوات. يبدأ التكوين بعد الحصول على شهادة البكالوريا والولوج إلى المسالك الجامعية للإجازة في التربية. يعني هاد الناس اللي غيقراو 5 سنين راه ماشي غيشدوا الباك وغيمشيو يقراو، لا، غيمشيو زعما يدفعوا للسونطر ديال الاساتذه، غادي يمشيو للجامعات ديال علوم التربيه واللي غيقراو فيها هاد 5 سنوات. يعني هاد التكوين ديال 5 سنوات غادي يدوزوه في الجامعات اللي خاصه بعلوم التربيه. كيف ما كتشوفوا معايا، قراو معايا من الفوق هنايا. قلنا يبدأ التكوين بعد الحصول على شهادة البكالوريا والولوج إلى المسالك الجامعية للإجازة في التربية والمؤطرة بالمدارس العليا للأساتذة وكلية علوم التربية. قرأوا معايا هنايا الفوق، التي ستصبح الحاضنة الرئيسية لجذب وتكوين الأساتذة. يعني كاع الأساتذة اللي غادي يتخرجوا غادي يكون المصدر ديالهم، يعني البلاصة اللي كيتخرجوا منها هما هاد المدارس العليا. ويستمر، قرأوا معايا هنايا كما الفوق، ويستمر هذا التكوين العالي لمدة 3 سنوات. يعني الناس اللي غادي يلتحقوا بهذه المدارس غادي يقراو 3 سنين، 3 زون. موراها، قراو معايا هنايا، موراها تليه سنة للتكوين التأهيلي بالمراكز الجهوية لمهن التربية والتكوين. يعني مورا 3 سنوات غادي يزيدوا واحد السنة أخرى، هي 4 سنوات. يعني السنة اللي غادي يزيدوها مورا 3 سنين غادي تكون في مراكز التكوين. من طبيعة الحال غادي يكون كونكور وغادي يكون نفس لا بروسيدير اللي كاينه. يعني حنايا في 4 سنوات موراها، ثم سنة في إطار التدريب الميداني من خلال تحمل مسؤولية القسم. دونك مورا 3 سنين اللي غادي الإخوان، اللي كتسولوا على اللي ما فاهمش يعني مزيان، يعني الناس اللي غياخدوا البكالوريا غادي يدفعوا المدارس ديال علوم التربية، غيتخرجوا 3 سنوات إن شاء الله. موراها غادي يعاودوا يدفعوا للتعليم وغادي يدوزوا سنة في مراكز التكوين. يعني ها هي 4 سنوات. مورا داك العام غادي يمشيو إن شاء الله لسنة ديال التدريب، يعني ستاج. كيف قلنا، كي مكتوب هنايا، ثم سنة في إطار تدريب الميداني من خلال تحمل مسؤولية القسم. يعني مورا فاش غادي يساليو سنة ديال التكوين غادي يمشيو في القسم ديالهم وغادي يدوزو سنة واللي هي غادي تعتبر ستاج، سيتادير تدريب. شوفوا معايا عاوتاني هنايا، حتى شوفوا هنايا، قراو معايا هنا، حتى يكون الإقبال على مهنة التدريس مبنيا على شغف وحب لهذه المهنة النبيلة. يعني ليسونسيال من هذا الشيء هو أن الميتي ديال التعليم خاص يكون الإنسان فاش يمشي ليها يبغيها عن حب، وباش يعطي كاع داكشي اللي عنده، يعطي واحد لي فوق على قبل هذه المهنة، ولضمان اختيار أفضل المرشحين. يعني باش يديروا واحد لا سيليكسيون، يعني ياخذوا غير لي ميور، يعني الناس لي كومبيتون، الناس اللي عندهم اللي زعما الناس اللي قادرين. يعني كيف غادي نقول لكم بالعربيه، لي كومبيتون، الناس اللي عندهم لي كومبيتونس لهذا الميتي.
وكتبين هنا سيتم اعتماد انتقاء أولي لولوج مسلك التكوين منذ البكالوريا. يعني الناس اللي غادي يشدوا الباك وغيمشيو لهاد المدارس العليا ديال علوم التربية راه عندهم انتقاء، يعني على حسب لا سيليكسيون اللي دايرين هما على حسب الانتقاء. كل مرة كتكون يعني كاينه النقطة والسن إلى آخره، على غرار ما هو معمول به في مدارس المهندسين وكلية الطب. على سبيل المثال ننتظر، قرأ معايا هنايا، ننتظر أن يتخرج الفوج الأول من أساتذة المستقبل الذين سيتم تكوينهم في هذا الإطار بحلول 2025. يعني الناس اللي كيقولوا لي واش هادشي غيطبق هاد العام، أنا بصح ما عرفت واش 100% غيطبق، لحقاش كيف ما كتقراو هنايا قال مكتوب ننتظر، قرأوا معايا هنا، ننتظر أن يتخرج الفوج الأول من أساتذة المستقبل الذين سيتم تكوينهم في هذا الإطار بحلول 2025. يعني غالبا أنا قلت ما غاديش يطبق هذا الشيء هذا العام، يعني كيتسناو الفوج ديال 2025 باش يكملوا معاهم هاد طريقة جديدة، يعني باش يخدموا معاهم بهاد المنهجية جديدة ديال الانتقاء في مباراة التعليم. ونكملوا كاتبين هنا وسيتشكل من 14400 مدرس ومدرسة لمواجهة الخصاص الذي تعرفه مؤسساتنا التعليمية من حيث التأطير التربوي. نترقب أن تستقبل هذه المسالك أكثر من 50,000 طالب وطالبة إلى حدود نهاية الولاية الحكومية، بحيث سيشكل خريجو تلك المسالك الجامعية والمخصصة لمهن التربية والتعليم الغالبية العظمى من الأطر التربوية ببلادنا 80%. دونك اللي فهمت انايا من هاد لافخاز، من هاد لابارتي، هو غالبا يعني هادشي ما غاديش يكون هاد العام ان شاء الله. يعني باقا فرصه للناس اللي عندهم الاجازه الاساسيه انهم ما يطونطيو لا شانس ديالهم في التعليم، وان شاء الله ان شاء الله يكون خير. وفي الاخر كاين هنايا إن الاستقطاب المحدود لهذه المسالك لهذه المسالك سيمكن من ضمان انتقاء واختيار أحسن المرشحين وأكثرهم كفاءة، وسيعزز من جاذبية هذه المسالك. يعني الشيء كله باين هذا. وسيخصص تعويض يقدر ب1000 درهم في الشهر لكل طالب من السنة الأولى في مسلك الإجازة في التربية. الناس اللي غادي يلتحقوا بكلية علوم التربية كل شهر غادي ياخدو منحة ديال 1000 درهم، كيف ما مكتوب هنايا، يعني 1000 درهم كل شهر مقابل عمل تربوي بالمؤسسة التعليمية، إضافة بطبيعة الحال للمنحة الجامعية المستحقة. يعني أبار المنحة الجامعية اللي كتعطى يعني 3 موا باغ 3 موا، هما غادي يشدو واحد 1000 درهم كل شهر. وكاتبين هنايا علاش، إذا قريتو معايا ورديتو البال، أنا راه كاتبين في التحت علاش. للقيام بهذا الإصلاح المهم ستخصص الحكومة المغربية غلافا ماليا يفوق 4 مليارات درهم خلال الفترة الممتدة بين 2022 إلى 2026. يعني هنا يكيدوا على الميزانية، وهذا إنجاز تاريخي وغير مسبوق لفائدة تكوين الأساتذة في بلادنا، يعكس رغبة الدولة في ضمان تعليم ذي جودة والارتقاء بمهنة التدريس ببلادنا. دونك الاخوان، الناس اللي كانوا كيسولوني على الجديد ديال التعليم وامتى الكونكور، غالبا الكونكور باقي ما كاين حتى شي مصدر رسمي. كاين اللي كيقول لك شهر 8، كاين اللي كيقول لك شهر 9. واحد المره الوزير خرج بالتصريح قال اننا قال بلي الكونكور غادي يولي في اقرب وقت، يعني باش الناس الاساتذه ياخذوا تكوين لمده سنه. ولكن ما عرفناش واش هادشي غادي يكون هاد العام ولا مازال، يعني ما كاين حتى شي قرار، ما كاين حتى شي خبر على هادشي. نتوما اللي غادي نقول لكم، اللي كيبريباري واللي كيوجد يمشي يوجد، غالبا ان شاء الله غيكون غير الخير. اللي مكتبه شي حاجه راه غادي يوصل ليها، اللي عنده شي حاجه في رزقه راه ما كاينش اللي غيحيدها ليه. كتب لكم الله رزق في التعليم، وكنبغى لكم راه غادي تخدموا فيه. ما كتبش لكم راه عطا الله الحراف، عطا الله المهن، وان شاء الله يكون خير، وان شاء الله غادي يكون غير الخير. دونك اللي كيبريباري يمشي يوجد مزيان، رجعوا مزيان، بعدوا من الاحباط. الوقت راه دغيا كدوز، يعني راه كتغمض عينيك كتبقى تضيع الوقت في واش غادي يكون الامتحان هاد العام، واش ما غاديش يكون. يعني هادو افكار غير غادي يحطموك. انت غادي تمشي توجد، حتى شي حاجه ما غادي تضيع، يعني اي حاجه قريتيها راه كتزادك واحد لا فالور اجوتي
في دماغك، كتزادك واحد القيمه مضافه. يعني اي حاجه قريتها ما كتضيعش فيها، كتولي كتخدم بها في حياتك. دونك الله يجازيكم بخير. ما تحبطوش وكملوا المراجعه ديالكم، وان شاء الله غادي يكون غير الخير. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وفي معلومه جديده، وبون كوراج للجميع.